السلام عليكم. انا غادي ندير لكم اليوم واحد السلطة بالزروديه، وهاد الزروديه راه فيها الفيتامينات، فيتامينات C، الزروديه والتشين. هذه السلطة تبغيو ديروها بالتشين، ديروا لها شوية سكر glacé، راه فيها هنايا déjà السكر glacé. وهذه عاوتاني زروديه نديروا لها العصير، نرابيوها. انا غادي نوريكم كيفاش ترابيوها، ولا كاين واحد الريحة يطحنوها فيها مليحة، طحنها فيها في ساعة نطحن لك. انا كانت عندي ساعة تهرست لي داك الريحة. هنا وريتكم هنا كيفاش طرافه ديروها. تبغيو تعاودو ديروها بالخل، ديروا فيها شوية بصله وشوية طوماطيش، ترابيوها داك الطوماطيش تحكوها وديروا شوية بصله هذيك الخضرة تقصوها رقيقه بزاف، وديروا فيها الليم والزيت والملح. راه عندي هنايا 5 مغارف سكر تاع الماكلة، 5 مغارف سكر تاع الماكلة، ديرها على حسب الزروديه. هنايا ها هي. وعندي 4 تشينات تاع تشين تاع المندارين، هاد 4 تاع الحبات وحبالين غادي نكبهم هنايا. ومليح فيه الفيتامينات، البرد مليح هذا، حنا هذا دائما ناكلوه كاع ما يخطاناش. تخليه واحد نص ساعة ولا باش يطلق، يزيد يطلق يولي جاري، يطلق الماء تاعو، داك الزروديه يطلق الماء تاعها، ومن بعد تسربيوه في الغريفيات لولادكم. مليح. ها هكا تخليه ومن بعد يطلق الماء، تعمرو في الغريفيات وتاكلوه. ساهل ماهل. والتشين ها هو وين تغسلوه طومسو، هذا طومسو تغسلوه تقصوه دريو عليه السكر تاكلوه، تعطيوه لولادكم ياكلوه. اليوم البرد مليح، كلشي مليح، يعرض على البرد يعرض على كلش. السلطة تاعنا وجدناها، هي طلقت لنا الماء، شوفوا شحال طلقت تاع الماء، وكلوها مليحة ومليحه للبرد وشابه، وتاكلوها بالصحة والراحة، وان شاء الله توفقوا فيها. مليحة وسهلة هذه، حتى هذه عمرو ما خدمها يخدمها غير رابي ويعصر تشينه والسكر ويديرها تبرد. وهي السلطة هذه تدفعوها من الماكلة، تدفعوها معاش ما كلوها.